Bonjour tout le monde, أنا هو بن جلون تشومي محمد، un étudiant إن شاء الله في Near East University. غادي نمشي للقبرص بفضل Campus International Maroc. الصراحة فرحت بزاف حيت دوزت واحد العام année blanche وكنت stressé بالقرايه، شنو غادي ندير شنو هذا، و Campus صراحة عاونونا بزاف باش نعرف راسي شنو غندير، وعاونونا بزاف، شكرا بزاف. غنمشي ندير ان شاء الله computer science، واختاريت الصراحة Cyprus حيت قرايه ب l'anglais، حتى l'informatique حتى هي غنقراها ب l'anglais. الصراحة اللي موتيفاني هو c'est une université اللي غادي تقرا فيها داكشي اللي بغيتي، وبثمن اللي صراحة مناسب لاي واحد، والقرايه فيه طالعه، يعني الا كنتي تقرا بواحد الثمن قليل وفيه القراية طالعه راه c'est un bon choix صراحة. Campus عرفت الصراحة في انستغرام، وخويا هو اللي قال لي سير دفع راه ما تعرف وهذا، سير جرب. هي في الاول كانت غير تجربه، نشوف غير ندفع غير هكاك وصافي، داكشي اللي عطا الله والحمد لله راه خرجت لينا دابا l'admission وصلنا لهادشي. Service زوين صراحة، كنشكر مدام ليلى بعدا، مدام ليلى هي اللي دارت معنا كلشي، وقفات معنا، اي سؤال اي حاجة كنسولوها لقاو الجواب ديالها، وصراحة ما لقيناش un manque في ال service، زعما اي حاجة طلبناها كنلقاوها، اي سؤال سولناه كيجاوبونا عليه. الصراحة تبارك الله عليكم والله يكمل عليكم بخير، وتبارك الله des jeunes اللي كيعاونوا des jeunes، الصراحة كنشكركم بزاف على هادشي ديالكم.